ليش بالأعراس بتلاقوا أهل العروس إن كان الأب أو الأخ بيبكوا بالعرس وهيك بتحسهم شوي زعلانين، يعني في غصة؟ أول شي هالبنت اللي تزوجت هي تزوجت برضا أبوها وما عم يبكي على قرار والله هو اتخذه ببنته، بس إنه اعتبروا بعدين إنه غلط هذا القرار، أو لسبب إنه بنته راحت لمكان أو لشخص والله بدي يعذبها، أصلا يمكن هي تعذبه. لا لا، مش هيك الموضوع، لا بل العكس يعني تماما. هو عارف بنته راحت لحبيبها اللي بتحبه وبدها تسم بدنه ويسم بدنها ويتخانقوا ويتصالحوا، هيدي طبيعة الحياة طبيعي. بس سبب البكاء بالعرس إنه هالبنت اللي فالة وما حترجع إلا زيارات، مثل كمان يعني كمان العريس كمان خلص حيفل من بيت أهله وحيجي بس زيارات لعند بيت أهله. بس البنت هي شايلة البيت بالحب والحنان، بتحس بالبيت اللي فيه بنات فيه رحمة، يعني رحمة رب العالمين موجودة بهالبيت بسبب إنه هودي البنات وحياة الله شيء بشكل يعني مثل معجزة، يعني مثل هيك بشوف شيء معجزة بهيدا الموضوع عن جد، مش مبالغة. وخاصة إنه نحن بيتنا كان فيه 5 شباب، نحن 5 شباب ما عنا أخت بنت، فأنا شفت هيدا الشيء لما صار عندي بنات. هالبنت اللي زرعت الرحمة بين أبوها وبين أمها حتى، يعني بين الأم والبي بتلاقي صار في هيك، صار في يعني مش بس حب، صار في هيك رحمة بيناتهم، والله صار بيصير في رحمة. بتحس إنه مستحيل بيا يكسر لها كلمة، خلص هي الآمر الناهي. بزعلها تخيل في 1000 مليون حساب بينعمل. تخيل الأب وإخواتها انتزع من بيتهم كل هالصفات اللي حكيتها. طب شو بدك يعني ينبسطوا؟ لا طبعا، فحيبكوا لا إراديا والله العظيم. يعني لما أنا صار عندي بنت عرفت ليش أهل العروس بيبكوا. أهل العريس ما مصدقين إنه خلصوا من راسه الكبير، من عناده، من رجوليته، من اللي عم يبني رجوليته أصلا على حساب أهله كان وجعيره، فبتلاقيهم خلص خلصوا عن جد من قرفه. أما البنت يعني وحياة الله، يعني هلا أنا مثلا بنتي عمرها 2.5، يعني وحياة الله يعني عم بتخيل إنه هي عم تتزوج، يعني هي عمرها 2.5 والله العظيم عم بتخيل هي عم تتزوج، انه كيف هي بدها تطلع من بيتي. اقسم بالله لامسك العريس واخبط فيه براسه هيك ليفل، ما بديش اياه، بدي هالرحمه تضلها ببيتي. بس سبحان الله هي سنة الحياة، هي سنة الحياة، سنة الحياة انه هيك تنبنى. بس اقسم بالله انه شيء كثير صعب، يعني شيء كثير صعب انه انا هلا بنت عمرها 2.5 عم فكر انه هي لما تتزوج عم ببكي من هلا، ما بالك انا بالعرس بكره، وحياة ما بالكم بالعرس، ما بالكم بالعرس والله العظيم. صعب، صعب كتير هذا الشيء، صعب.